السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبنائي الأعزاء، كيف حالكم؟ كنتمنى لكم التوفيق بعدا في الامتحان، أنكم توفقوا في هذا الجزء الأول من الامتحان الموحد المحلي. وبالنسبة لواحد السؤال كتسولوه بالنسبة للفرنسيه، كيفاش كنتعامل مع les questions de compréhension de l'écrit، يعني اسئلة المتعلقة بالنص. راه الاسئلة المتعلقة بالنص normalement ما خصكمش vraiment تضيعوهم، خصكم تجاوبوا عليهم بشكل جيد، حيت ديما كيكون عندنا واحد الفعل في la question، كيكون عندنا واحد الفعل في la question كيتعاود في النص. مثلا احمد parle à son frère، ولا مثلا احمد voyage avec sa famille à Fès، ولا كذا كذا. يعني كتكون déjà كاينه في النص. كيقول لك مثلا احمد il a voyagé où، ou bien احمد a voyagé avec qui، ولا يعني ديما كيكون عندنا داك الفعل، كيكون عندنا في la question، كيكون عندنا معاود في le texte. يعني غير شوية نقرا le texte ديالي مزيان، نحاول نفهمو، و la question حتى هي نقراها ونقلب على داك le verbe clé ولا le mot clé ونقلب عليه في هذا، راه غادي نلقى الاجابه. بالنسبة les types ديال les textes، راه déjà درت عليهم فيديو شحال هادي. donc كيقول لك le type ديال le texte، يعني واش le texte descriptif كيوصف، ولا texte informatif كيعطي معلومات، ولا texte narratif بمعنى كيحكي قصه، ولا texte argumentatif يعني كيعطي حجج، كيعطي دلائل، ولا texte injonctif، يعني texte injonctif بمعنى texte اللي كيعطي اوامر، كتلقاو les verbes ils sont conjugués à l'impératif، يعني توجيهات، يعني نص توجيهي injonctif. donc voilà، هادشي اللي كاين. prescriptif، injonctif، يعني كيعطي les prescriptions، يعني ارشادات او توجيهات او اوامر. donc وبالتالي voilà، donc les types de texte كيف ما قلت: prescriptif، descriptif، narratif، informatif و argumentatif. donc voilà، bonne chance. نقراو النص مزيان، نطريتو شويه، نحاولوا نفهموا، وهذا مكان، والى لقاء اخر ان شاء الله. الله يوفقكم جميعا وما تخافوش.